ايه استاذ بشار. اي يا اخوي ابو مصطفى، على طرف اللسن شلنا المشاعر ماي، وهو نفس الوقت طاحت مشاعرنا، قلناها بخجل والبسمة صارت صوت، وشي نفس النطق بالقاع دنقنا، غرق بينا المكان وخضر القداح، وجا عطر اليفوح ترخص يشمنا. هذاك اليوم رجعني طفل كاروك ما يعشق سوالف، يعشق الحضنه، طرق لحنين ظلينا بخضار الريف، وبس ذاك اللي يوسوس كان يعزفنا، وبايات الفلق صار اللحن مقطوع، وجا الوقت المحدد بيده قطعنا. تعودت عيني عيني عليك، وصرت اشوف الدنيا الدنيا.